مرحبا، على الفيديو رقم 2. هنحكي كيف نضيف خبر، يعني انك تضيف بوست جديد اللي هو خبر، زائد انه نحطه بصفحة، مثلا نفرض صفحة البريزيدنت بدنا نحطه على جنب هون من الداشبورد. بتيجي على البوست، تعمل اد نيو. الخبر له عنوان، لنفرض نيو بوست تايتل. تمام، لنفرض بالخبر حنحط فقط العنوان حاليا وصورة، فبتختار صورة من هون featured image من الزاوية تحت. هاي بتحط عنوان جديد، عفوا بتكبس صورة جديدة وبتختار. نفرض حطينا فقط الخبر هو عبارة عن التايتل والصورة. تمام، أنا بدي إياه يطلع عند صفحة البريزيدنت هون، فبتجي على هدول الكاتيجوريز وبتحط له نيوز بريزيدنت. هعمل أبديت. هلا إذا بعمل تحديث على الصفحة الأساسية هلاقي إنه طلع عندي بوست جديد. تمام، تيجي على صفحة البريزيدنت تعمل تحديث، تلاقي إنه عندك البوست الجديد. تمام، طبعا ما في نص لأنه ما حطينا إحنا، يعني نفرض بدك تحط هيك، لنفرض حطينا مثلا نص، عملنا تحديث، فحيطلع النص طبعا. تمام، هلا لنفرض أنا بدي أحطه بالليتست نيوز فوق، فأنت بتفوت على البوست مثل ما هو، بس بتقله فلاش نيوز. فلاش نيوز يعني هي اللي فوق هاي. تمام، وهعمل له، حطيت الفلاش نيوز وعمل له ابديت. هيدول ما بتقرب عليهم، ما بيهمونا. عمل تحديث هون أو هون ما بيأثر، فهتلاقي أول واحد هيطلع. تمام، بس يرجعوا كبست عليه فهياخدك على البوست ويعرض لك إياه. طبعا الصورة هي صورة مصغرة هاي، يعني هاي الصورة اللي هون. انت إذا بدك تحط صورة بدك تحطها هون، تعمل هيك، تختار صورة مثلا، لنفرض صورة الخبر غير صورة الصورة المصغرة. عملت ابديت، جيت لهون عملت تحديث. تمام، هي